حال. زين انت ما عندك ناس بانه منتظرين منك تفشل؟ زين انت راح تخليهم مثلا، راح تخليهم انت من دا تقول ما عندي واهس، يعني قاعد تخليهم حيشمتون بيك. لك صدقني اذا جبت معدل مو زين الشماته راح يفتروا لك داير مدارك. زين خليك اكسر عينهم دائما، ودائما باوع على الشيء الزين، لا تباوع على المو زين، باوع على الزين، صير الاحسن، صير الاحسن، وقارن نفسك ويا انت السابق، لا تقارن ويا هذا وذاك، لا لا، انت دولة بوحدك وغيرك دولة بوحده. خليك بطل، خليك سبع، تعاهد نفسك وتعاهدني امام الله سبحانه وتعالى تصير انسان جديد، تجتهد، تترك كل شيء. ما اريدك بس هسه على قد الفيديو، على قد لا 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 لا، انا كل شيء ما رايد منك، بس رايد منك تنجح، رايد منك تفرح اهلك، تمام؟ الشهادة الك، مستقبلك الك، فرح اهلك، المعدل يبقى لاطش بيك العمر كله، خلي معدلك لاطش بيك هو سر نجاحك، خليك مرفوع الراس دائما، خلي الناس اللي يحبوك ايضا مرفوعين الراس بيك. اتمنى لك كل الموفقيه ان شاء الله.